نكملوا مع لا سيري تي دي نيميرو 1. لا سيري هادية فيها كلش دي زيكزارسيس. حنا درنا لحد الآن درنا 5 درنا 6 درنا 6 قعدونا 4. دونك حنا لازم اليوم ان شاء الله نكملوها. دونك سواء درنا هاد الربعة كاع ولا لا. دونك كيفاش نديرو؟ نبداو ليكزارسيس 7 و ليكزارسيس 9 هما لي بلوز امبورطون. كي قعدنا الوقت نرجعو للآخر ان شاء الله. دونك ليكزارسيس 7. دونك عندنا هاد ريزو en topologie anneau. On fait 4 stations. Même une station avec comme la distance, la longueur telle câble. Donc, comme la question, quel est le temps total nécessaire pour que la station 1 envoie une trame question de 5 octets à la station 4. Donc, la station 1 تبعت une trame question fait 5 octets la station 4 plus la station 4 répond. Donc تبعت une réponse. La réponse fait 16 octets. Donc comme sachant que le délai entre la réception et la transmission dans chaque station D est égal à 700 microsecondes. Donc quel est le temps total? Donc باش la station 1 تبعت une question la station 4 بعد la station 4 عاود ترجع لها. وعطيكم لو سونس تاع لانو اتجاه تاع الكوميونيكاسيون في لانو تاعنا. عطيكم في لافان عطيكم دي بي 400 كيلو بيت بار سكوند. عطيكم فيلوسيتي تاع الكاب 78%. دونك المطلوب le temps de communication. Maintenant, le temps de question et de réponse. Question plus réponse. Quel est le temps total? نحاول ندير هاد ليكزارسيس. شكون يحاول يديرو في الدار؟ ميم ريبونس صح. دونك مادام ما حتستوش تبريباريوه الله يبارك نورمالمون عندكم لا ريبونس دوك. يقول لك كيفاش نبداو. دونك عندي اون كاستيون من 1 ل 4 فيها 4 اوكتي. اون ريبونس من 4 ل 1 فيها 16 octets. débit binaire 400 kilobits par seconde. Ou la vélocité tel câble de communication 78%. Comme délai entre émission, réception et transmission dans chaque nœud, dans chaque station, ou 400 microsecondes. Donc, le temps total, le temps de la transmission de 1 à 4 plus le temps de transmission car la réponse de 4 500. قولوا لي كيفاش نبداو. نبداو بتي 1 4. قولوا لي. يقول لا سوم تاع لو طون دو ترانسميسيون تاع كاع هذوك من 1 2 من 2 3 من 4. نقولو تي 1 2 نقولو 1 2 برك بلس تي
2 3 plus T 3 4 T1 2 كيفاش نكتبها؟ كيما شفنا في le premier exercice. Donc le temps de transmission من 1 2. شحال؟ كيفاش نحسبو؟ هنا عندي لا كيستيون، دونك بال L4 عندي اون كيستيون تاع 4 اوكتي. Le temps de transmission تاع هاد لا كيستيون تاع 4 اوكتي كيفاش نحسبو؟ دونك لا طاي تاع الميساج على الديبي بينار باش نلقى لو طون دو ترانسميسيون. دونك هذا لو طون دو ترانسميسيون واش يجي معاه؟ شنو؟ واش يجي معاه لو طون دو ترانسميسيون؟ دونك الميساج هاو خرج من هنا واش يجي معاه؟ ديلي ديلي دو فوا ديلي دو بروباغاسيون. كيفاش نحسب ديلي دو بروباغاسيون ولا لو طون دو بروباغاسيون؟ هادي لونغ عرفتو لكم واش يديرو بها. دونك 150 متر على شحال؟ على شحال؟ هذا الفيتاس دو بروباغاسيون هي قلنا 78% فوا لا فيتاس د لا لوميير في الفيد. دونك هذا تي ان 2. جلس قلنا 4 ولا 5 لا كيستيون 5 اوكي. بليس اعطوني بدو 3 قولوا لي. الماء مسح تبدل غير في الديلي. بليس واش يتبدل؟ 230. لا لا نيوز. كملوا هنا الفوق. هذه طراوة الكات دونك نفسها يوبي باسيبون بلس 320 120 متر
لا ريبونس لا ريبونس وين كاين 5 اوكتين نديرو 16 دوكا. دونك من 4 من 1 ل 16. ماشي يعاود يولي مام شومان لا، ماشي يعاود يدور منين جا تعمل. لا لو سونس دو كومونيكاسيون هو نفسه. اوكي. تكون سونس واحد. ها. دونك قلنا لا ريبونس تاع الكات تاع لا ستاسيون 4 على لا ستاسيون 1 فيها عطيت كومبليكس في اللاطاي تاعها، اللاطاي تاع الميساج 16 اوكتي. دونك 16 اوكتي 400 كيلو بيت par seconde plus نستنى ماشي هذاك ديالي 350. دونك لازم تنبهوا لحاجة. دونك ردوا بالكم هنا عندكم اوكتي، هنا عندكم بيت بار سكوند. دونك هذه لازم تكون فوا 8 فوا 8 باش تولي بالبيت. ثاني ردوا بالكم هنا لا ديستونس راهي بالمتر، دونك سي هي لا فيتاس تاع لا لوميير لازم تكون بالمتر بار سكوند. دونك هذه تلقاوها من 1 ل 2 تلقاوها 100.64 ميكرو سكوند. هذه تلقاوها 100.89 ميكرو سكوند اون 98 باردون. هذه تلقاوها 100.51 ميكرو سكوند. بون هنا تي من ال 4 ما نسينا والو لا فورمول تاعنا. هنا تلقاوها من 4 ل 1 تلقاها 321.41 ميكرو سكوند. لا فورمول الأولانية الان 4 واش نسينا؟ كي تقراو ليكزارسيس واش قلت لكم؟ كاين ديلي entre émission et réception, transmission et réception. دونك كي نبعث من 1 ل 2 2 قبل ما يبعث يستنى ان ديلي دي. 3 مور ما يريسيفي الميساج تاع 2 قبل ما يبعث للكات يستنى ان ديلي دي. والكات قبل ما يبعث للان بيان سور يستنى ثاني ان ديلي دي. دونك تلقاو لا سوم توتال تاع لانو تاعنا. شحال عطاونا الديلي هذاك؟ 500 ميكرو سكوند. تما نزيدوه في كي يكون في تاع لا كيسيون نزيدوه 2 فوا وفي الريبونس نزيدوه مره واحده. هذا ما كان. دونك ديرو لا سوم تاعهم كاع تلقاو 2.21 ميلي سكوند. لا كيستيون ريبونس شغل. كاستيون ريبونس توتال. دونك من 1 ل 4 من بعد من 4. دونك الشق الثاني تاع السؤال قال لكم لا ميم كيستيون مي هاد المره لا توبولوجي تاعي بوس ماشي انو. عندكم معلومه بلي لا ديستونس ما بين 1 و 4 هي 1200 متر. دونك شوفوا هنا في التوبولوجي بوس عندكم لا ديستونس ما بين 1 و 4. دونك 2 3 راهم جايين ما يهمنيش باسكو الميساج سي فري حيدوز عليهم مي ما استناهمش يريسيفيوه ويعاودو يبعثوه. دونك مش حتصرا هادي في لا توبولوجي بوس. دونك الميساج ديريكت مادام لي ستاسيون تاوعي كاع يبارطاج بو ميم بوس دو كومونيكاسيون. دونك البوس اللي يخرج من 1 يلحق الكاد ديريكتومون. دونك ما كاينش دي ستاسيون انترميديير في الوسط.
والله même chose que le 4 تعاود تريبوندي ل 1. دونك نمحيو هنايا. ميسي ما تتسيناش ريكورد سمعتكش؟ ريكورد على راني نسجل بلوجيسيال نعم. واحد اخر، راني نسجل بلوجيسيال واحد اخر ماشي بالزوم. اوكي داكور ميرسي صح. دوكا المرة قلنا عندنا توبولوجي بوس. دونك عندي هذه لا ستاسيون 1 enfin station 4. Station 3. دونك هذه لا كيسيون تاع لا كيسيون، هذه الشومان تاع لا ريبونس. قلنا بلي لا لونغور تاع الكابل من الان ولا ديستونس ما بين ال 1 و ال 4 ال من 1 حتى ل 4 هي 1200 متر. دونك نجاوب على نفس السؤال. أعطوني تي تلك باش نحسبهم تي ال 4 لو طون دو ترانسميسيون دو لا كيستيون من لا ستاسيون 1 حتى لا ستاسيون 4. لونغر واسمو هذاك السايز تاع الفيشي تاعنا على هذاك لو دي بي. صح 5 اوكتي على كيلو بيت بار سكوند. اها بليس سيديرو هذاك ديلي. ديلي وين يصير ديلي؟ سي فري كاين ديلي تحويل يصرا. واش من ستاسيون يصرا فيها ديلي؟ ستاسيون 4 دونك لا ستاسيون 4 تستنى قبل ما تبعث لا ريبونس تاعها هكذا. ومع الديلي واش كاين ثاني؟ دونك عندي لو طون دو ترانسميسيون، عندي الديلي اونتر ايميسيون ريسبسيون، وعندي ثاني تروازيامون بقى واش نسيت ديجا. واش ندير بهذه 1200 متر؟
تلقاها 930,26 ميكروزوم. أنا بينها من قبل 2,21 مليزم. دونك واش تلاحظوا الفرق؟ بس هذه كانت رابيد بارابور الأخرى. le temps de communication, de transmission, plus court على plus court في الطوبولوجي بيس على الطوبولوجي عام. والسبة بيان سور هي شنو هي السبة في رايكم؟ تكومونيتي ديريكت هذيك ستاسيون اللي تحتاجها، ما تقدرش تفوت عليهم كامل. بورتون تشوفوا لا لونغور تاع الكابل من 1200 عطاك أكثر من لا لونغور توتال تاع لانو كيما شفنا في لا فيغور تاع قبل. 1200 دونك بريسك دو فوا لا لونغور تاع لانو اللي شفناها قبل. هكذاك وكانت لو طون دو ترانسميسيون كان بلي كور. والسبة علاش؟ السبة هي لو ديلي. لو كل ستاسيون يلحق لها الميساج خصنا نديري باش تعاود تبعث الميساج هذا. دونك هذاك الديلي هو اللي يعطل شويه هنا. ياك الديلي واش يكون فيه؟ يكون فيه ريسبسيون شغل راح يفوت في ديريكت في اس كيو ال ماشي فوالا. دونك يريسيفي كاع الميساج شوف اسكو فاليد ولا ماشي فاليد، فيه دي زيرور ولا ما فيهش دي زيرور. دونك اذا ما فيهش دي زيرور يلقى لادريس تاعو، شاف اسكو لاطاسيون تاع اسكو الميساج موجه ليها ولا لا. إذا ماشي موجه ليها تبعث. دونك هاد التريتمون يديوه. دونك هذا واش عندنا في ليكزارسيس 7. نشوف كيما هذاك اللي ديالي هذاك اسمو هذيك لا ديستونس كي رابور هذاك تاع ديستونس على اسمو هذاك البورسونتاج. هذاك من واش يتكريا؟ لو طون دو بروباغاسيون. كيما عندها لامبيسيون كيما شفنا في البريمي اكزارسيس لازم لها وقت بروباجا فيه باش تلحق. علاش ديما عندنا بورسونتاج هذاك شغل؟ عرفت لكم في ليكزارسيس قلت لكم لا فيلوسيتي تاع الكابل 78%. تما هذه خاصة بالكابل. دونك الكابل هذا اللي استعملناه لا فيلوسيتي تاعو هي 78%. واش معناتها؟ معناتها لا فيتاس دو بروباغاسيون فيه تكون 78% من لا فيتاس دو لا لوميير. دونك انا عندي اون ديستونس، انا عندي اون فيتاس دو ديبلاسمون، فيتاس دو بروباغاسيون، يخرج لي لو طون دو بروباغاسيون. دونك نعرف الوقت شحال باش تلحق لامبيسيون تاعي. دونك تي بي طون دو بروباغاسيون. داكور. وكاين دي كابل فيهم بورسونتاج كثر. الله اعلم. انا هذا تلاقيت به تاع 70%. ممكن يكونوا اكثر ممكن يكونوا اقل. مي هذا ستون فيتاس اللي تكزيستي ريال ماشي تاع راسي. باسكو شفت من قبيل في الكورة قلت لكم نفس الشيء. قلنا نفس الشيء. بياش كاين ريفيرونس كوميرسيال مثلا كابل كوميرسيال لا فيتاس تاعو هذه 70% 78%. هي في رايك تاع كيفاش حتبدل هذا ولا وشنو هما لي بارامتر ولا لي فاريابل اللي حيأثروا في هاد لا فيتاس في رايك؟ ولا مع باش تبدل هاد لا فيتاس؟ ريزيستونس الانترن تاع الكابل الماتيريال تاع الكابل. دونك الميطال حاجه الاولى، كويف ولا حاجه اخرى بيان سور يستعملوا الكويف جينيرالمون. وليزولون بلاستيك هذاك دار بالفيل، لا سيباراسيون ما بين لي دو فيل، لا غان اكستيريور. دونك هادو كاع ياثروا في لا فيتاس دو بروباغاسيون تاع لون تاعي. دونك اذا بدلت الماتيريال سينو راح تبدل الفيتاس دو بروباغاسيون. صح. نروحو ليكزارسيس 9. دونك ليكزارسيس 9 عندي هاد الشيما وهاد لو بتي ريزو فيه ان مات
فيه ديزيسكلاف. دونك هنا لي زيسكلاف هذوما تاعي مختلفين معناتها سون با دو لا ميم ناتور. بينت لكم لي رول تاع كل واحد فيهم ولا الفونكسيونمون تاع كل واحد فيهم. الأولاني سميتو لكم input module. دونك فيه لي زونطري نيميريك لا توتو ريان دي زيطا إلا حبيتو فيه 4 عندو 4 منهم. و دوزيام سي موديل دونطري انالوجيك 0 دي فولت. دونك تبونشي مع دي كابتور يعطوك اون بونسيون انالوجيك دو 0 دي فولت. لا نيميريزاسيون تصرا في ليسكلاف تاعنا والله غادي تطرح في الميساج في لا ريبونس. دونك هادو هما لي دو ديسكلاف تاعنا. دونك انا نعطيكم ان اكزومبل. دونك لا بريمير اونطري راهي اوتيليزي راهي اوكوبي. دونك نروشي معاها ليطا تاع ليكيبمون كما قلت لكمش ليكيبمون هذا شنو. دونك البريمي اسكلاف دونك on a fait 4 entrées numériques لا توتو ريان. الاولى برك هي ماهي مستعمله. دونك كيبرونشيها مع ان كونتاكت. هاد الكونتاكت يعطيني ليطا تاع ليكيبمون. دونك اذا كان الكونتاكت فيرمي كيما في الحاله هادية معناتها ليكيبمون هذا راهو اون مارش. واذا كان الكونتاكت كان اوفر معناتها ليكيبمون تاعي راهو اون ار. لي تروا صوت راهم ليبر واش مستعمل. دوزيام اسكلاف سي ان موديل انالوجيك. دونك نقدروا نبرونشي فيه دو كابتور افيك سورتي 0 دي فولت. دونك كيما الحاله الاولى وحده درك مستعمله. دونك لا بريمير اونطري ماهيش مستعمله دونك استعملنا لا دوزيام. لا دوزيام فيها نيفو لوجيك دونك جاي من كابتور. دونك حنا سبيسيفيت لكم قلت لكم 4 فولت. كاين ثاني عندكم معلومه واحده اخرى تشوفوا هذوما. شكون يفكرني هذوما شنو قلت لكم عليهم في الكور لفتيت واش سموهم هذوما. دي سويتش قلت هذو. دونك اسمهم ديب سويتش. مانيوال يكونوا شو يكونوا مانيوال تطلعهم وتهبطهم. دونك كي تطلع تهبط 0. دونك واش يديروا بهم؟ حنا هذه سميناها اكات ا3. مشيت على الدرس وقيله ولا ماشي واقيلا سير هادو دونك هادو يبداو بهم لادريس. دونك شاك انترفاس ولا شاك اسكلاف لازم تكون عنده اون ادريس اونيك. دونك كيفاش نريكيو لادريس ولا كيفاش نعطيو كل اسكلاف لادريس تاعو؟ هاد لي ديب سويتش. دونك هادي ديب سويتش نريكيو بهم لادريس. دونك نرجعو ليكزارسيس تاعنا. واش قلنا؟ قلنا لا فيغور 1 montre un réseau de bus de terrain reliant un mètre avec 2 esclaves. وحاجة السؤال الأول déterminer la topologie de ce réseau. فين لا توبولوجي تاعنا هنايا؟ بيس هنايا. صح بيس باينة بيس. بس عندي كابل كوميونيكاسيون واحد يجوز عليهم كاع. دونك نقولو عندنا بيس. 2 afin d'établir un protocole de communication pour ce réseau, les deux modes d'adressage suivants sont considérés. Donc حابين نديرو protocole de communication لهذا الريزو تاعنا. مي قلت لكم كاين دو مود d'adressage sont considérés. الاولاني واش فيه؟ بون كيستيون ريبونس لو مود 1. لا كيستيون كيفاش تبدا؟ الميساج كيستيون يبدا بلادريس تاع ليسكلاف فيه 5 بيت وبعدا يجي الكود تاع لا فونكسيون فيه 1 بيت. لا ريبونس واش يجي فيها لا ميم شوز لادريس تاع 2 نو 5 بيت. الكود تاع الفونكسيون يتعاود هو ثاني نفسو. وبعدا تجي لانفورماسيون اللي هي لا ريبونس. دونك لا ريبونس تاع ليسكلاف فار لو ماتر. دونك كيما قلت لكم هنا لا دوني ولا لا ريبونس يجيو فيها سوا 4 بيت سوا 24 بيت. شكون يقدر يقول لي علاش؟
شكون يقول لي السؤال علاش 4 بيت و 24 بيت؟ اللي يجاوب لي نعطي له 1 بور فالون تاعتي ديالي. بورتون جاوبوا قدامكم. علاش لا طاي تاع لا دوني قلنا تكون يا 4 بيت يا 24 بيت؟ علاش؟ صح. دونك 4 بيت في لو كا تاع الموديل دونتري توتوريال. دونك عندنا 4 اونتري نيميريك 1 2 3 4. دونك في هاد الحالة لا دوني تاعي راح يكون فيها لا ريبونس راح تكون 4 بيت. صح. 24 بيت في لو كا تاع انالوجيك. دونك عندي 2 زونتري انالوجيك كل وحدة فيهم كودي سور 12 بيت كيما كتبت لكم هنا. دونك كل وحدة فيهم كودي سور 12 بيت. دونك 2 فوا 12 24. دونك لا دوني تكون فيها يا 4 بيت يا 24 بيت. دونك هذا بريمون. ماشي في لا ريبونس ما فهمتش كيفاش لادريس تاع لي نو هذوك كيفاش لادريس تاع ليسكلاف. لو ماتر كيبعث ليسكلاف يحط لادريس في الميساج تاعو يا باش ليسكلاف كونسيرني يعرف بلي الميساج موجه ليه. هكذا. والاسكلاف كي يرجع لازم يحط لادريس تاعو باش لو ماتر يعرف منين جا الميساج. هذا ماك. المود 2. دونك المود 2 تأملوه قولوا لي نتوما واش لا ديفيرونس. شنو الفرق بين المود 1 و المود 2؟ في فاريابل مود 2 الاول ما فيهاش ادريس فاريابل. ادريس فاريابل واش معناتها ادريس فاريابل؟ شحال قلنا لا طاي تاعها؟ ادريس فاريابل 2 بيت 2 بيت. وعلاش؟ 2 بيت واش معناتها ادريس فاريابل هنا؟ شنو المقصود؟ لو مود هذا حكينا عليه كاد نعرف بروتوكول وورد اف اي بي في الكود. دونك قلت لكم ادريس فاريابل. واش معناتها فاريابل هنا؟ واش نقصد فاريابل؟ شنو هي لا فاريابل هنا؟ الزيطة تاع لي ديسبوزيتيف تاعنا. صح. دونك هما لي فاريابل. دونك كي قلنا ادريس فاريابل واش نقصد؟ واش زدت في المود 2 هذايا؟ لا كيسيون تاعي واش زدت فيها؟ دونك سبيسيفيت. دونك قبل كانت عندي لادريس تاع لو نو مارك، بهاد المرة حطيت لادريس تاع لو نو هزت مع لادريس تاع الفاريابل. بالك يوتيليزيت راك شايف هذاك اي ان 1 و اي ان 2 شغلت دخلت فيها هذوك ولا عندي ماشي ديسبوزيتيف واحد بالك زوج. هذه لادريس هي لادريس تاع النو هي اللي سبيسيفيها بغض النظر على لا ناتير اسكو انالوجيك ولا نيمير. دونك لادريس فاريابل هذيا سبيسيفي واش من اونطري نحب نقرا ليطا تاعها. دونك هنا كنا نقراوهم كاع على فور. دونك نحط لادريس تاع لو نو شي يدير في لا ريبونس تاعو يبعثهم لي كاع، يبعث لي 4 بيت تاع لي 4 اونطري ولا 24 بيت في لو 4 انالوجيك تاع لي 2 اونطري.
بار كونتر هنايا سبيسيفي تو ادريس تاع الفاريابل. مثلا نقول له يا هذه يا هذه يا هذه يا هذه. هنا نقول له يا هذه يا هذه. في لا ريبونس لاطاي تاعها تكون يا ان بيت يا 12 بيت. دونك يبعث لي غير واحد، يبعث لي تاع لي سبيسيفيتو له هنايا لادريس تاع الفاريابل. دونك ان بيت معناتها في الحاله هذه تاع الموديل اونطري توتوريال لا نيميريك. دونك اونطري واحد دي ان بيت، في لا لوجيك اونطري واحده تدي 12 بيت. دونك لا طاي تاع لو شون دو دوني في لا ريبونس تاعي تكون يا ان بيت يا 12 بيت. ماشي كيما هنا كان يبعث كلش، يبعث 4 بيت ولا 24 بيت. مفهوم؟ دونك اذا حبيت مثلا نادريسي هاد لونطري اون، حاب نقرا لادريس اون برك، راني توجور في الموضوع. دونك كيفاش تكون لادريس فاريابل؟ زيرو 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 زيرو. ولا الدوزيام زيرو ان تروازيام ان زيرو الكاتريام ان. دونك توجور سبيسيفي لادريس تاع لافاريابل. باغ كونت في برومي مود كنت نقرا كلش على دونك هادو هما لي دو مود. دونك سؤال واش نسميو شاك مود ادريساج هنا؟ كومون ابيلتون شاك مود ادريساج؟ الأولاني شغل الأولاني يقرا كلش ويعطيك كلش، ودوزيام شغل سبيسيفي. دونك الأولاني يسموه ادريساج باغ نو ولا ديفايس ادريسين. دونك البرومي مود ادريساج باغ نو. الثاني ادريساج باغ فاريابل. دونك the device addressing variable addressing. نرجعو لا سيري. دونك لا كيسيون سيغونت عندكم donner les compositions. Question suivante, comme donner les compositions des trames. Question. Réponse des deux nœuds pour chaque mode d'adressage en supposant une fonction de lecture. Donc on a comme le code fonction lecture voit 0. Donc selon les informations اللي عندنا هنايا double flux monte. Donc هذا complément.
هذا. دونك على حسب واش راكم تشوفوا هنا في الشيما، المطلوب منا نعمرو هاد لي شون. دونك الشون تاع لا كيسيون والشون تاع لا ريبونس. دونك pour chaque module, pour chaque esclave. صح. نبداو بلا كيسيون. نبداو بالانبوت موديل. مود 1 input module. Donc هذا le cas bon alors كيفاش تكون لا كيسيون؟ تبدا بالادريس 0 1 0 0 0 1 1 0 0 دونك اللي موش يتبع الزميل تاعكم ويقرا هاد لي زيتر. هادي هي الادريس 0 1 1 0 0. اها باك كود فونكسيونمون كيما هنايا عندنا شوف انا نقرا تسمى انت قلت لنا زيرو واقيلا صح. دونك شحال فيهم بيت كود فونكسيون؟ بيت واحد. دونك نديرو زيرو. دونك هذا واش فيها لا كيسيون، هذا واش فيها دونك سبيسيفيت لادريس معناتها هذا ولا هذا. دونك حنا كيس كان في الانبوت موديل دونك سبيسيفينا هذا ودنا لا كود فونكسيون، درنا لو كود فونكسيون اللي هو زيرو. دونك باش نقول يلا باش الماتر دونك لا كيسيون تخرج من الماتر تروح فار هاد ليسكلاف. دونك كود فونكسيون راه زيرو بور لا ليكتور. دونك باش الماتر يقول ليسكلاف يقول له اني حاب نقرا لي زيتا اللي راه عندك. دونك بعث لي لي زيتا تاع ليكيبمون اللي راه عندك. لا ريبونس كيفاش تكون؟ تكون فير هذاك الثاني هذاك لونو تاعنا ولاني لا ريبونس من لونو ليسكلاف تاعي فير الماتر. خلاص عندنا مام ادريس مام ادريس. دونك تعاود هي دونك لادريس تعاود نفسها كيما كانت في لا كيسيون تعاود في لادريس. دونك 0 11 دوك 0 ها زيدو دوكا كود فونكسيونمون دوكا رانا اسمو كان اسمو نكتبو شغل نديرو 1 دوكا. لا تدخل شحال كود فونكسيون تعاود هو باسكو لا فونكسيون هي نفسها ليكتور ماشي كي ليسكلاف حيبعث الماتر معناتها يبدل كود فونكسيون. دونك كود فونكسيون يقعد هو كي يبعثوا الماتر يخليه نفسه. داكور باسكو ليسكلاف ما يابليك حتى فونكسيون على الماتر هو اللي يدير لي فونكسيون. دونك كود فونكسيون يقعد نفسه كيما هنايا. تما واش من لو كا باغ اكزومبل يكون عندنا اكزيكيوت ايوا عندك هنا تحب تبعث لي كوموند. قال عندك مثلا ان رولي هنا ما عندكش ان عندك اوت اون سورتي. دونك تبعث لي كوموند باش تغلق ولا تفتح ان كونتاكت. دونك اذا بعثت ان كونتاكت تاعك يغلق، اذا بعد زيرو كونتاكت تاعك اوفر. وبيان سور كاين ان موتور مثلا راك تحكم فيه. شغل حنا واش عندنا في الفاريابل تاعنا حنايا شغل هذاك لابوبين هذيك هي اللي راهي تحكم في ذاك الكونتاكت ماشي الكونتاكت اللي هكذا نقولوا فوالا. معناتها الكونتاكت هذا يتابع هذا الكونتاكت ولا هذا الرولي جاي داخل ليسكلاف هذا جاي داخل معناتها تتحكم فيه انت اللي تكتب فيه ماشي تقراه تكتب فيه وانما دونك انت تفتحو وانت تغلق. دونك كيما تشوف انت ليكيبمون هذا تاعنا الرولي كان جهته هو دونك هو اللي يفتحو ولا يغلقو باش يقول لي اسكو ليكيبمون راه يمشي ولا يشعل ولا طاف. اوكي دونك ثاني علينا الرولي في الميكا لا ماشين الموتور تاعي هو اللي يتحكم فيه وهنا العكس
بس كان نطفي ولا نشعل، انا نتحكم في الريلي تاعي. دونك نحب نطفي ولا نشعل لا ماشين تاعي. بون هذا لو كان تاع نيميريك. كاين تاع الاكريتور انالوجيك، مثلا نقول عندك كاين صوتي انالوجيك هنا، مثلا نتحكم في اون فان، في الكتروفان. دونك لي زيليكتروفان نصورها باش تساعدنا. نقولو انا عندكم ان تيو تاع ما تاع بايب لاين. دونك هادي وين فان لي الدور. دونك كاين دي زيليكتروفان نتا اوليو باش تدورها نتا مانيوالمون تبعث لها سينيال الكتريك من 0 ل 10. دونك اذا 10 فولت ما تفتح 100% تفتح كومبليتمون، اذا 0 معناتها تنغلق كومبليتمون. ما بيناتهم النص بحال 5 فولت نفتح لك 70%. دونك هادي سوني كريتير. دونك هي العكس لو كا تاع ان كابتور اللي هو يعطيك نيفو انالوجيك. دونك هادو كاع دي كا لي اكزيستيو في لاندستري. دونك اونتري انالوجيك سورتي انالوجيك اونتري نيميريك سورتي نيميريك. صح. نكملو لا ريبونس تاعنا. عطنا لا دوني. لا دوني انا في لوكا قلت انا في الفوقاني اسمه يكون عندنا 4 بت انبوت موني. اها 4 بت كيفاش نعمرها؟ انا في لوكا الاولاني اسمه 0 0 0 0. قاعد زيرو. لا قاعد 0 باسكو انا في لوكا الاولاني. صح معليش. خلينا مهما هذا مش مستعمل. شوف لي هذا 0 0 0. شوف الادريس تاعي ولا لا؟ ديفيني بون انت كيفاش ديفيني 0 و 1 تاعي؟ كونتاكت فيرمي واش تعتبر 0 ولا 1؟ كونتاكت اوفر واش تعتبر 0 ولا 1؟ دونك كونتاكت فيرمي هو ال 1. كونتاكت اوفر هو 0. دونك انا فيرمي ولا اوفر؟ فيرمي. فيرمي. دونك كونتاكت راهو فيرمي. دونك عندي 1. دونك ندير 1 هنا. الاخرين ماش مستعملين. ما يهمنيش لي طاطا. لوغيك. دونك هذه والإناء هذه إن كات. وكان زعما جاتنا في الفاريابل تروازيام. الفاريابل تروازيام ديفينيوه والباقي نديرو لهم هكذاك انديفيني. هذو انديفيني ماشي معناتها اللي طا تاعهم مجهول ما نقدرش نعرفو، انما باش نقول لك بوك بلي ما يهمنيش معناتها الماتر ما يهموش اللي طا تاعهم بيسك واش مستعمل ما نبرشي معاه حتى كيف. ما هما اذا حبيت نعطيهم فاليو نعطيهم دي فاليو هما يكونوا دي زيرو. كيش علاش راهم ديك اوفر كاع حاجه غلقتهم. غير داك شي واحد جا حطان فيه الشان تاعهم بيان سور هادي ما كاش منها. دونك مادام واش مستعملين دونك معناتها راه كونتاكت اوفر دونك 0. بصح انا ما يهمنيش 0 ولا ما يهمنيش. واذا حبيت ديرهم دي 1 ديرهم دي 0 نتا في لا ريبونس تاعك اذا عطيتك هاد لا كيستيون في ليكزامبل ماشي حنحاسبك على لي طا تاعهم. تحب ديرهم 0 1 0 0 0 كيما تحب ما يهمنيش. يهمني هذا يهمني هذا اللي طا تاعي يكون صح. صح. دوكا نقعدو في المود 1 هاد المرة انالوج موديول. مع ذلك ب لا كيسيون كيفاش تكون؟ لا ريبونس كيفاش تكون؟ عارف؟ دوبل ادريس. ماذا بيا كاع تشاركو في تيديون واحد بغا. هاي بون شحال ادريس تكون؟ بون
دونك نبداو بلادريس كيما بدينا هنا. دونك لادريس تاع الموديل انالوجي شحال لا فالور تاعها؟ 1 0 1 0 1 1 0. 0 1 0 صح. دونك هذه لادريس تاعي 1 0 1 0 1 هذه لادريس. دونك الماتر تاعي كي حاب يبعث اون كيسيون لهاد ليسكلاف لازم يحط في الميساج تاعو يحط هاد لادريس 1 0 1 0 باسكو ليسكلاف كي ريسيفي ان ميساج باش يكومباري هاد لو شون دادريس مع واش كونفيغيريت له نتايا لي ديب سويتش. اذا لقاهم متساويين يتريتي الميساج يقراه، اذا لقاهم ديفيرون ينيجليجي الميساج. صح. كود فونكسيون دونك مادام قلنا في ليكزارسيس قلنا توجور عندي ليكتور دونك نعتبر دايما زيرو. لا ريبونس قلنا لو شون دادريس. دونك لا ريبونس هاد المرة ليسكلاف تاعي راح يرجع للماتر. دونك حيقرا النيفو تاع لي زونطري تاعو المعلومات اللي فيهم يحطهم في الميساج ويرجعهم. دونك هاد الميساج تاع لا ريبونس واش حيكون فيه؟ دونك قلنا لادريس تاعو دونك يحط الميساج تاعو يحط لادريس تاعو باش الماتر يعرف منين جا هاد الميساج. الكود فونكسيون دونك كود فونكسيون يتعاود دونك لو كود فونكسيون يتعاود زيرو لا دوني باش يعاود يرجع له قلنا واش عاود يرجع له شغل واسمو يروح هذاك يديتكتي شغل يقيس شحال كاين في هذاك الفاريابل تاعو عاود يرجع له ميساج. هذا جايين كود فونكسيون قبل هو الثاني. كود فونكسيون بعد لا دوني تحكي على دوني. لا كنت نحكي على الكود فونكسيون. ما يتشونجاش هنا الكود فونكسيون. علاش يتبدل هنا في لا كيستيون ياك زيرو فاهم علاش زيرو؟ يقول يقعد نفسه في فهمت على زيرو. يقول يقعد نفسه في لا ريبونس. قلت لك باللي لي سكلاف ما يابليكي حتى فونكسيون على المات. دونك هادو لي فونكسيون هما دي فونكسيون اللي يابليكيهم المات على لي سكلاف. دونك لا ريبونس يقعد هو. دونك ما نقدرش نقول لي سكلاف هو يكتب في المات. سي فري عطالو لنا انفورماسيون. صا لا فونكسيون تابعه الميساج هذا تابع لا فونكسيون تاع لا كيسيون دونك هو نفسه. دونك تجي لا دوني كيما هذيك في الديفايس ستيت هذاك لو كان باغ اكزومبل جا مقلوب هذاك جا سويتش من الجهه مقلوب باغ اكزومبل لا ماشي قصدي اوفر قصدي لو كان جات هذيك لابوبين مكونيكتيه مع الكوتي تاع الفاريابل تاعنا باغ اكزومبل ان وهذيك السويتش جات من الجهه اللي من فيها في بلاصه لابوبين ثم نقدروا نقولوا باللي كاين هنا اكريت تما تحب في هذه الحاله ما كتبلكش انا هنا انا لهذا الديسكراف تاعنا سميته لكم انبوت موديول. تعرف كان ما فيه والو ولا ما نقدرش نعرفوا من ثم من هذه كما قلت لك انا لازم نبين لك. دونك كاين نكتب لك نقول لك هذا اوتبوت موديول ولا ستا موديول اللي فيه لي دو فيه لي زونطري لي سورتي. دونك في هذه الحاله نكتب لك هنا ندير لك اوت. دونك هنا تعرف باللي اكريتير اوكي اسمها دير لنا. دونك في هذه الحاله حيكون في هذه الحاله دونك لي ميساج تاعنا ولا كي نجيو نجاوبوا على هذا السؤال لا ريبونس حتكون طويله حيكون عندنا بزاف حالات. دونك في هذا شوف كيما رانا هكذا حيكون عندنا 4 كا. دونك المود 1 بور الانبوت موديول المود 1 بور الانالوج موديول المود 2 بور لي دو دونك 4 ونزيد نعاود كلش بور لي كا تاع لي سورتي. دونك اذا كان عندي سورتي نيميريك وسورتي انالوجي دونك انا بور سامبليفي درنا غير لي زونطري. بون شفنا ليك لو كا تاع سورتي في ليكزارسيس شفنا في لاسيري اللي فات في ليزونسيون. دونك هذا ليكزارسيس نيميرو 5 نورمالمون.
Non, l'exercice 6. شنو l'exercice 6 هذاك اللي بدا بروبوزي ان فورمات اخر هضرنا على لي دو كارت اون غير من سورتي صح وكنجو لو شون دو دوني دونك هاد المره هنا انالوج موديول كيفاش نعبروا لو شون دو دوني اسكو نقدر نعطي اون فالور ولا لا فالور تاعو انكوني انكوني لا لا انكوني شو 4 فولت هذيك كانت واش ندير بها 4 فولت علاش دير هكا يكون في باطل ما تعرفوش في باطل واش نقدر ندير بها 4 فولت واش اللي كاتب لكم هنايا دوز بيت واش معناتها دوز بيت هذا دوز بيت هاد لا فورماسيون انالوجيك هاد النيفو انالوجيك ماشي فورماسيون هاد النيفو انالوجيك واش يولي كيفاش نرجعو داخل الانترفاس تاعي داخل لو نو تاعي نيميريك لي نيميريك دونك عندنا كونفرتيسيون انالوجيك نيميريك داخل انتيغري سيرمون سير ايه ولا لا بيان سور صح دونك هاد الادي سي لا ريزوليسيون تاعو عندي 12 بيت نعم معناتها شاك نيفو انالوجيك يرجعوا مو بينار تاع 12 بيت هذاك لو مو بينار هو اللي تنبعث لو شون دو دوني هايا قولوا لي دونك 4 فولت هذا واش يقابلها وشنو هو لا دوني اللي تقابلها ولا لو مو بينار اللي يقابلها دوز بيت تجيلك شغل بصح شحال لا فالور بزاف نقدر نعرفها ولا لا نبداو كي نبداو من لا دروات نروحو لا غوش نديرو 001 والباقي تلقى 0 شي هكذا نحسب كيفاش نعرف لو با تاعي تقدر ندير طريق دو طروا ولا لا دونك انا عندي 6 عندي 6 دونك هادو لي 12 بيت تاعي هذا لو مو بينار كبير كاع 12 بيت القيمة تاعو بالديسيمال تجي 4095 هذا واش يقابلو واش النيفو انالوجيك اللي يقابلو دي فولت دونك هذا c'est un module analogique de 0 دي فولت دونك النيفو ماكسيمال تاع السينيال هو دي فولت دونك دي فولت هي اللي قابلها لو مو بينار البلو غرون اللي هو 4095 دونك 4 فولت يقابلها اكس لايف دو 3 شحال نلقاو 1638 بالبينار 0 11 00 11 00 11 دونك تقدر يفيريفي يقول لي مانيش غلط يفيريفي دونك 0 11 00 11 00 11 دونك هادو هما لي 12 بيت تاعي ولا هذه هي 1638 هي نفسها 4 فولت دونك الكوداج تاع 4 فولت
اللي ما فهمش درنا هنايا. اللي ما فهمش درنا هنايا. دونك هذه لونطري 2. دونك لونطري 2 هي اللي مغوشي معها 4 فولت. لونطري 1 كيفاش تكون؟ انديفيني. هي مادام راهي اوفر ما فيها والو. واش شحال النيفو تاعها؟ انا زيرو. نعتبرو زيرو. سا ديبون سيكو انتر كيفاش نخدم. هي نورمالمون يديرو حسابها. بعد يكون سيكو اوفر لازم لاكارت تاعي ولا لاشين داكيزيسيون تاعي تدخلها زيرو. مي با فورسيمون. دونك نعتبروها اكس اكس. كاين 12 اكس دونك من زيرو حتى ل كاين 12 اكس. هذا كاين 12. دونك هذا الميساج تاعي. دونك في الميم اكزرسيس طلبت منكم تحسبوا في شاك مود ولا في شاك ميساج في شاك كيسيون ريبونس. قلت لكم احسبوا بون في لي ريبونس ماشي في لي كيسيون. قلت لكم احسبوا ليفيكاسيتي دو بروتوكول. وقلت لكم هاد ليفيكاسيتي دو بروتوكول كيفاش نحسب. قلت لكم ليفيكاسيتي هي تيكالا donc nombre de bits utiles sur nombre de bits total fois 100%. يوتيل قصدك اللي فيهم لي زان اللي تكون لي تاعهم هاي. utile لا معناتها اللي فيهم فايدة. معناتها اللي فيهم انفورماسيون. واضح. فهمت. دونك هذا البارامتر الهدف تاعنا منه هو انه حابين نعرفوا اسكو البروتوكول تاعنا هذا اسكو يكسبلواتي لا بوند باسونت دو بون فاسون ولا لا. صح دوك نعرف. دونك لا ريبونس هذه هذه الحالة كيما الاولاني يجيك 25%. دوزيام باك يجيك 5. 25 علاش 25 كيفاش حسبت؟ عملنا وحده من الاصل هذوك تاع 4 اللي عندنا تما. لا حسب كلش حسب اللادر حسب لا فونكسيون هذو كاع داخلين في الميساج. هذو كاع عندهم يوتيليتي. هذه تدخل لك لادريس هذه تدخل لك لا فونكسيون هذو كاع فيهم فايده. دونك شحال عندكم بيت يوتيل؟ عندنا 7. دونك 1 2 5 هنايا 7. والنومبر دو بيت توتال 10. دونك نزيد نحسب هذوما اللي ما فيهم حتى يوتيليتي ما فيهم حتى فايدة فوا 100%. يساوي 70%. دونك واش معناتها هاد الريزولطا؟ معناتها 70% من الميساج تاعي يوتيل فيه فايدة ونحتاجو. 30% الأخرين 30% تاع الآخرين معناتها راهم يحكموا راهم ياكلوا لي بلا بون باسونت بور ريان. مليحة لا 70%. مليحة هذا بين خير. باسكو علاش؟ متنساش بلي الميساج تاعك كل ما تطول فيه كل ما تقدر تكومونيكي مع موان نومبر دو نو بار سكوند. دونك هادي شفناها ان دي زيكزارسيس دو تيلي. دونك اذا كان عندي
un message. Il y a des messages de 10 bits. مثال قال نقدر نكومونيكي مع 1000 نو ولا الاسكلاف الثانية بار سكوند. إذا كان عندي ميساج تاع 7 بيت فهذا نقدر نكومونيكي مثلا مع 1300 نو بار سكوند. شوف لا ديفيرونس. كيفاش هذه؟ دوك هنا رانا في الحالة هذه تاع 10 بيت. ب 10 بيت كومونيكيت مع 1000 نو اكزومبل برك. شنو الكالكول اللي صح درتهم؟ نعطيكم مثال برك. دونك ب 10 بيت ان ميساج تاع 10 بيت تقدر تكومونيكي مع 100 ولا مع 1000 نو بار سكوند. دونك هاد لي 1000 نو ولا هاد لي 1000 كيستيون ولا هاد لي 1000 ميساج شاك ريبونس منهم 70% منهم برك فيها فايدة فيها ايتيليتي. لي 30% هذوك دونك استهلكت لابور باسون تاعي في برك. دونك تخيل لو كان جيت نقدر نبعث غير لي 7 بيت اللي نحتاجهم برك. دونك في هاد الحال نقدر نكسبلواتي لابور باسون تاعي دو فاسون ميور. دونك قاعد لي تاع باش في لا سكوند تاعي نزيد كومونيكي مع 300 نو واحد اخرين. فهم؟ طيب دونك نجو المود 2. المود 2 نحط ماشي. دونك انا في لو كا سي ما حسبناش ليفيكاسيتي في هذاك لو كا دوزيام. خصناش دوزيام معليش نسيناه. شحال راه يكون؟ ديك 32 قرا سور 20 لا ودي 20 سور 32. يجيكم 18 sur 30. دونك في المود 1 انالوج اللي هو الكابي ليفيكاسيتي يجيكم 18 sur 30. دونك كلش كاين 32 بيت. نحو لي 12 بيت بهذوك لي اكس تاع لا بروميير اونطري حتى فايدة 300% بقاو 60%. نجو لو كا سي اللي هو مود 2 input موديول. نجيبو النوتر تسمع على هذيك اللي قلنا كل ما نقصو لو نومبر دو بيت زيد الاخرى افيكاسيتي. بون الكالكول تاعنا عطانا هاد الريزلت. ماشي كي نقصنا نومبر دو بيت. هذاك مثال برك. هذاك مثال صالح نهضو هذا صالح الموديول دونطري بالانبوت موديول. سي فري هو كل ما تنقص لاطاي تاع الميساج تاعك باين كل ما تنقص لاطاي تاع الميساج تاعك كل ما تقدر تادريسي بلوس دو نو. بصح انا خرجت لنا 60% ريزولتا تاعنا هكا دونك 18 sur 30. دونك ماشي معناتها كي هذه 18 كبيرة معناتها جاتني هذه 60% صغيرة على 70%. دونك القادر تكون هذه شحال 25 بيت 24 بيت sur 30. كانت قادة هذيك الان او الان دو الزوج. دونك الريزولتا باك عطانا هكا لو شوا اللي خدينا قال لا ريزوليسيون تاع 12 بيت جاتنا هكذا. ممكن لو كان خدينا ريزوليسيون تاع 8 بيت نلقاو ريزولتا مختلف. دونك المود 2 موديول دونطري. دونك هذه هي الفورما تاع الميساج في المود 2. دونك نبداو بلا كيسيون. كيفاش تكون لا كيسيون؟
لادريس كالعادة. لادريس شحال؟ 0 0 دوبل 0 ايوا. صح. لادريس فاريابل. داك لادريس تاع الفاريابل تاعنا هي 0 0. 0 0. دونك هذا 0 0 قلنا بيسك طلع عندي لافورماسيون غير في لا بروميير اونطري. دونك هذه نادريسيها 0 0، هذه نادريسيها 0 1، هذه نادريسيها 1 0، هذه نادريسيها 1 1. دونك هادو هما لادريس تاع شاك اونطري ولا تاع شاك فاريابل. دونك حنا بيسك عندنا لا بروميير اونطري دونك نادريسيوها ب 0 0. والكود دو لا فونكسيون توجور 0. لا ريبونس دونك لادريس على بالنا تعاود كلشي تعاود. شنو لا فورماسيون هاد المرة كيفاش تكون شون دو دوني؟ من بيت حتى 2. دونك قلنا يا ان بيت يا 2 بيت. دونك هاد المرة شحال ندوه؟ 1 ولا 0؟ 1 ولا 12؟ نديرو. دونك 1 بيت بيسك انا في انبوت موديول. دونك شاك انفورماسيون فيها 1 بيت. 1 بيت هنا، 1 بيت هنا، 1 بيت هنا، 1 بيت هنا. دونك حنا سبيسيفينا اونطري واحدة باك. دونك 1 بيت يكفينا. لا فالور شحال؟ نيفو شحال خدينا من قبل؟ كيف نديرو؟ بيسك كونتاكت فيرمي كنا ناخدو 1. داكور. نجو le mode 2 analogue module KD. دونك لا كيسيون لادريس تاعنا نعاودوها 1 0 1 0 1. لادريس تاع لا فونكسيون، لادريس تاع لا فاريابل باردون شحال ناخدوها؟ ماشي تجيب بيت واحد برك. مي بروتوكول سبيسيفيك قالك تكون توجور 2 بيت. نديرو 0 1. 0 طيب. دونك عندي هذه 0 0 هذه 0 1. دونك لادريس فاريابل دوا 0 1. الكود فونكسيون يقعد هو 0. لا ريبونس دونك trois premiers champs تعاودو l'adresse nœud, l'adresse variable, le code fonction. La donnée 12 بيت تجيك. donc يجيونا لي 12 بيت تاعو. دونك يروحو 0 دونك شحال ليفيكاسيتي تاع البروتوكول هنايا؟ 100% تكون لا 100%. دونك بون هذه 100% ماشي معناتها البروتوكول لي بارفي معناتها ما كاش يخرج منه وما فيه حتى ديفو، انما جوست ان تيب دو كومباريزون مع لو مود مع البريمير مود. داكور نفس الشيء هنا ميترا 100% باسكو ما عندناش لي اكس هادوك انديفيني دونك كاع لي بيت تاعي اوتيل كاع فيهم فايده. وعلاش قلت لكم بلي البروتوكول هذا ماشي بارفي؟ باسكو كنستعمل لا ميثود ماتريس كلا. لا ميثود ماتريس كلا بارمي لي زانكونفينيون تاعها هي انه كيما قلنا تخيل يكون عندك ان غرون نومبر ديسكلاف اسكلاف مثلا طونج وهذا بالجاني راح يستنداتو كل واحد يستنداتو. إذا صرا ان شونجمون امبورطون د لانفورماسيون الماتر تاعي واش حيعلم به فهمتم. دونك حتى يجوز على الاخرين كاع باش هذا تاعنا تجي داتو باش ينفورمي الماتر. دونك كاين ان روطار تاع لانفورماسيون. بون البروتوكول ني با بارفي هاكي. دونك هنا برك هنا رابور تاع النومبر دو بيت اوتيل على النومبر دو بيت توتال.
دونك هاد ليكزارسيس 9 هذا واش عندنا فيه. علاش الاخر بصح ما يصراش فيه الاطار؟ شكون الاخر؟ لا اللي من قبل. هذا كان يصرا فيها لوطار. شنو قالت نستشهد؟ قلت لك لا ميثود ماتريس كلاب هي اللي يصرا فيها لوطار. حنا في كاع جميع الحالات انا ماتريس كلاب. ماتريس كلاب. كاين دي بروتوكول ماشي ماتريس كلاب. وين لو نو يبعث وحده ديريكتومون. غير يصرا عنده ايفينمون ولا شونجمون ديتا تم يكتب يفورمي الميساج تاعو يبعثو ديريكت. دونك ما يستاش تجي كاستيون. شغل بك حنا الاولاني درنا شغل بقينا نشوفوا كاع اسمو لي زيطا تاع لي فاريابل، وهذه هنايا دوكا نشوفوا غير شغل ليطا تاع الفاريابل اللي نحتاجوه. هذا مكان واللي رجعنا ليه. صح. لو كان في البريمير كا في المود 1 كنا لي فاريابل تاعنا نحتاجوهم كاع معناتها كاع برونشين. شحال ليفيكاسيتي تكون؟ 100%. 100%. دونك هنا لافونتاج تاع لو دوزيام مود يبان كي ما يكونوش كاع لي بوان تاعك مستعملين، غتكون اون بارتي باك تاعهم مستعمل. دونك هنا يبان لافونتاج تاع الدوزيام مود. دونك يكونوا مستعملين كاع بون البريمي مود يكون خير باسكو على ميساج بون نكمل واش كنت نقول. قلت لكم قلت لكم يكونوا لي زونطري كاع اوكيبي ولا كاع مستعملين، في هاد الحاله بريمي مود يكون خير من دوزيام مود. علاش؟ لانه بريمي مود كاستيون وحده تجيب بها كاع لي زانفورماسيون. بار كونت في دوزيام مود لازم لي 4 كاستيون. دونك كاستيون باش نجيب بريمير اونطري ونحكي في لو كا تاع الانبوت تاع الموديل دونطري. دونك كاستيون باش نجيب بها بريمير اونطري، وحده نجيب بها دوزيام اونطري، وحده نجيب بها تروازيام، وحده نجيب بها كاتريام. مي هذا في اطار تاع ليكزارسيس تاعنا. هما نورمالمون هاد لي بروتوكول تاع المود 2 يعطيك لا ليبرتي باش تقرا شحال حبيت، تحب تقرا واحد، تحب تقرا زوج، تقرا ثلاثه، تقرا اربعه. هذيك ادريس فاريابل. فاريابل ادريس. مي بيان سور لا سيرفي ما تكونش كيما هذه، ما تكونش ادريس وحده برك، تكون ادريس دو ديبي و ادريس دو فان. باش تسبيسيفي شحال راك حاب تقرا. حاب تقرا حبيت تقرا واحده برك قرا واحد، قراهم كاع قراهم كاع، زوج ثلاثه كيما حبيت. دونك بعدا نشوفو المود بيس في السمانه الجايه شنو في البروتوكول مود بيس في هذه الحاجه. دونك بقاونا 10 دقائق برك. نحاولو نهضرو رابيدمون على ليكزارسيس. شكون اللي صاطيناه؟ صاطينا الويت. دونك ليكزارسيس 8. ليكزارسيس 8 عطيت لكم quelques tâches متعلقين لي ريزو اندستريال ولا بروتوكول دو كومونيكاسيون اندستريال، وقلت لكم à quelle couche appartient chacune de ces tâches.
دونك شكون يفكرني في لي كوش تاع الموديل او اس اللي عندنا في لي ريزو اندستريال؟ لي تروا كوش نستعملوهم اكثر. ترانسميسيون كاينه ترانسميسيون كاينه لاكوش فيزيك هي الاولى اللي هي سيبور دو ترانسميسيون كابل مع النيفو تاع السينيال مع الترانسيفر باللاين درايفر. دونك هادو كاع يدخلوا في لاكوش فيزيك. عندي لاكوش ليان دو دوني ولا داتا لينك بلان. هذه بارمي لي رول تاعها بون يقدر يكون عندها بليزيور رول ديفينير رول سا ديبون شو بروتوكول. بارمي لي رول تاعها هو لا جيستيون داكسي. مثال لا ميثود ماتر اسكلاف. قال الماتر مثلا ديسكلاف ما يقدرش يبعث غير اذا بعث له الماتر اون كيستيون ولا غير يد لا كيسيون اللي كتوجهها ليه. دوز اسكلاف ما يقدروش يكومونيكيو مع بعضهم بعض. دونك هادو كاع متعلقين بلا جيستيون داكسي. هادو تابعين لاكوش ليان دو دوني اللي هي لاكوش نيميرو 2. وبعد بار سويت تجي لاكوش سوبيريور ابليكاسيون لاكوش ابليكاسيون اللي هي لاكوش نيميرو 7 اللي فيها تجي لا ستركتور تاع الميساج. قال لادراس بعد نحط لا دوني بعد نحط الكود فونكسيون بعد نحط كذا كذا. دونك لا ستركتور تاع الميساج تاعي تعمر في لاكوش ابليكاسيون. دونك هنايا عطيت لكم هاد لي طاش من ا حتى لجي قلت لكم اكل كوش ابارتيان شاكين دو سي طاش. دونك انا نقول نتوما كتبوا حلوا دابا راسكم. بون بيان سور نحاولوا نناقشوهم رابيدمون. دونك لو سيبور دو ترانسميسيون اون فيبر اوبتيك. واش من كوش هنايا؟ Le support de transmission est une fibre optique. واش من كوش هادي؟ نسيتو ديجا. فيزيك لا فيزيك تتخمم. تقول لي لا كوش فيزيك متعلقه بالسيبور دو ترانسميسيون. الكود دو كونترول ديالها دوزيام داتا. بون سا ديبون. كاين دي بروتوكول تلقاه في لاكوش ابليكاسيون كاين دي بروتوكول يحطوها في الداتا لينك. كتفوتنا ديك المره داتا لينك. وي ممكن يكونوا في لي دو. نعطيك لكم اكزومبل داتا لينك. قلت لكمش امبوسيبل تكون في لاكوش ابليكاسيون. troisième. Donc deuxième point B, soit application, soit data link, ou là, lien de données. C'est transmettre les données avec un débit de 200 kilobits par seconde. Donc la vitesse de transmission. Oui, tu peux spécifier داتا لينك. data link. Puisqu'il y a l'intermédiaire, il y a les تحكم بالميساج وتحبي تقولوا تمبريميه في الكابل دو كومونيكاسيون ولا تبعتو فير لو ريزو ولا تبعتو فير لا لي دو ترانسميسيون. دونك تحكم الميساج وتبعتو بيت ابري بيت سولون ان دي بي بينير. هاد دي بي بينير بيان سور ديفيني في لاكوش داتا لينك في لاكوش لين دو دوني. لي زادريس دي نو لي زادريس دي نو سون encodées sur 5 bits. Donc application. Eux, les données sont encodées dans le bus en code Manchester. Donc ما عنديش transmission différentielle كما شفنا في RS 485. Donc عندي فهمتوش معناتها هذه كيفاش كود كود مانشستر معناتها ليطا لي زيطا لوجيك تديهم بلي فرون. معناتها اذا عندك فرون عندك فرون مونطون ولا فرون فرون ديسون. ديسوندون معناتها عندك زيرو. ماشي بليطا لوجيك اسكو راك 1 ولا 0 وماشي بلا ديفيرونس اونتر دو لين كيما في لا ترانسميسيون ديفيرونسيال في الار اس 485. دونك كود مانشستر يتبع لي فرون الفرون مونطون ولا فرون ديسوندون. دونك هذه وين تكون واش من كوش بالك داتا وين داتا داتا لينك. ماشي داتا لينك. قلت لكم يقابلها لا ترانسميسيون ديفيرونسيال. لا ترانسميسيون ديفيرونسيال اللي شفناها في الار اس 485. الار اس 485 تابع لواش من كوش ولا سبيسيفي دون كال كوش لا ترانسميسيون كاش كوش اسمها ترانسميسيون هي فيزيك. فيزيك.
إيه. كود مانشستر. دونك اذا قلنا لي دوني تاعهم اونكودي سيلون لو كود مانشستر، دونك راني نهضر على لاكوش فيزيك. داكور. كود مانشستر واش حيكون الميكرو كونترول الميكرو بروسيسور تاعي وين يكونوا الداتا لينك ولا لابليكاسيون. دونك كود مانشستر سي اكستيريور برا الميكرو كونترول تاعي. دونك لاكوش فيزيك. اف ترانسميسيون ترانسميتر لي دوني اون فول دوبلكس. نورمال باين نقول فول دوبلكس. شنو معناتها فول دوبلكس؟ ولا مثلا نقدر نبعث ونرسلو في نفس الوقت. قلنا الكابل تاعي لازم له دو بار، دونك اون بار نبعث بها اون بار نرسلو بها. دونك واش من كوز راني هنايا؟ فيزيك. فيزيك. دونك لاكوش فيزيك. جي vérification de l'adresse vérification de l'adresse de la trame reçue. دونك جاني ميساج، دونك الاسكلاف تاعي جاه ميساج، راح يشوف اسكو الميساج هذا ليه ولا ماشي ليه. دونك اذا ليه داتا دونك اذا ليه يريبوندي، اذا ماشي ليه نيجليجي. دونك داتا لينك. دونك l'exercice 10 c'est le dernier exercice في السيري، نهضروا عليه رابيدمون وانا جوج دقائق. دونك هذا عنده علاقه بالكود ديالو. دونك الكود ديالو هضرت لكم عليه من قبل، قلت لكم باللي pour vérifier l'intégrité du message l'expéditeur ولا ترانسميتر واش يدير كي يجي يبعث الميساج تاعو يابليكي على كاع لي شون تاع الميساج تاعو، يابليكي عليهم اون فونكسيون ماتيماتيك. مثال يحكم لادريس، يزيد لها كود فونكسيون، يزيد لها الكود تاع لادريس تاع لا فاريابل، يزيد لها كاع لي شون، يجمعهم كاع مع بعض ويخرج ان ريزولتا. هذاك الريزولتا يحطو في لافان تاع الميساج ويبعثهم مع بعض. الريسيبتور كي يستقبل هذاك الميساج واش يدير؟ يعاود يدير نفس الحساب اللي دارو ليكسبيديتور، دونك يعاود يجمعه. وهذه تاع جمع مثال برك. دونك هما لي كود دو فيريفيكاسيون ديالو ولا الميثود كالكول كود فيريفيكاسيون ديالو يكونوا بلي كومبليكي. دونك واش يدير الريسيبتور؟ يعاود يدير نفس الحساب، دونك يجمع لي شون هذو لادريس مع لا فونكسيون مع لادريس تاع لا دوني ولا لادريس تاع لا فاريابل، ويخرج الريزولتا ويكومباريه مع الريزولتا اللي كتبه له ليكسبيديتور في لافان تاع الميساج. اذا لقى كيف معناتها الميساج تاعي راه كوريكت ما صرا فيه حتى ايرور. اذا لقى اون ديفيرونس مثلا الميساج تاعي تبدل في طريق، دونك كاين ان بيت على الاقل ان بيت تبدل لي طا تاعو. دونك واش يدير الريسيبتور؟ دونك ينيجليجي هذاك الميساج ما يقراش ولا ما يستعملوش. مفهوم؟ صح. هذه شرحناها اخويا. دونك هنايا واش عطيت لكم؟ عطيت لكم دي ميساج، لكم 4 ميساج من ا حتى لسي، وعندكم الكود ديالو تاعهم في لافان بالروج. قلت لكم شكون من هاد لي ميساج شكون فيهم اللي صحيح وشكون اللي ايروني. دونك مطلوب منكم تعاودوا ديروا الكالكول، تابليكو الكالكول على الميساج اللي هو مكتوب بالكحل وتشوفوا اسكو تلقاو كيما الكود ديالو بالروج ولا لا. دونك الكود ولا لا فونكسيون ولا لا فورمول اللي كالكولو بها الكود هي XOR. دونك تحكم لوكتي 0 تابليكي لي XOR اوكتي 1، ريزولتا XOR اوكتي 2، ريزولتا XOR اوكتي 3، XOR اوكتي 4 حتى لدرني اوكتي، تلقى ان ريزولتا سور 2 اوكتي. هذاك الريزولتا شوفوا اسكو هو كيما مكتوب بالاحمر ولا لا. دونك انا نعطيكم شكون اللي صح شكون اللي غالطين ثم فيريفي واحد قدام. شي يدير يخدم الكزور كيفاش يخدم؟ يجمع على بالي وفيها من فوق ديك البار تاعو كيفاش. كالكولاتريس تاع البيسي تاعك تلقى فيها لا فونكسيون تاع الكزور، دونك تقدر تابليكي على الكزور ديريكت. تسمى ماشي نديرهم اما ولا لا لا دونك اذا كان في اكزامان ولا ممكن نعطيك الكزور على كيفاش يتحسب. دونك الاولاني كوريكت، التروازيام كوريكت، كل ا و سي هما لي صحاح، البي والدي غالطين. سي بون ماركيتو عندكم.
والأ والسي صح والبي والدي غالطين. دونك فيريفيو إلا فهمتو شي حاجة صيفطوني السمانة الجاية. دونك السمانة الجاية تكون نخدمو بريزونسيال إن شاء الله، هكذا قال لكم ان شاء الله. صح. أوكي.